صلي فرض صبحي ركعتين أداء لله تعالى <سؤال> الله اكبر الله اكبر وسبحان الله تواصلا وجهت وجهل للذي فطر السماوات والارض انيفا مسلما وما انا من المشركين ان صلاتي ونسكي وما يحيى ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسيح. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك الذي قد زهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع الوصي يسرا إن مع الوصي يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر سبحان ربي عز سبحان ربي العظيم وجل سبحان ربي سمع الله لمن حمده ربنا الحمد <سؤال> الله اكبر سبحان ربي اعلى سبحان ربي اعلى سبحان ربي اعلى وبحمده الله اكبر رب وحدني وعافني وعفو عني الله اكبر سبحان ربي اعلى سبحان ربي اعلى الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيده في طدلي وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم خاصم مأكول الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده اللهم اديني في <applause> من حدي وعافني في من أفي وتولني في من تولي وبارك لي في من أعطي برحمتك برحمة الشماء خلي فإنك تقضي ولا يقضى علي وإنه لا يزل من ولي ولا يعز من ربنا وحمد ولك الحمد على ما قد واستغفرك ولا اللهم إنا نجعك وفي عدائنا ونعوذ بك من شرورهم اللهم أبد شملهم وفرق <applause> جمعه وششكل كلمته وزلزل أقدامهم والسلام على شمتهم من كلب يا كحر يا جبار يا يا الله يا الله يا الله اللهم يا اللهم يا منزل الكتاب يا مولي السحب يا مولي العزب إزيهم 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 وصنع عليهم الله أكبر سبحان ربي

السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا كما بارك على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله. اللهم السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على اشرف أمير المؤمنين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم آلنا بالإيمان وابسنا بالإيمان ودخلنا جنة مع الإيمان. اللهم لنا بسوء الخاتمة ولا أن يا الله بسوء الخاتمة ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكن عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبركاته السلام والحمد لله رب العالمين